ده فيديو تاني عن مادة بناء رخيصة وسوبر مصنوعة يدويا، تقدر تعمل منها تقريبا أي حاجة. صورت الفيديو ده على مدار سنة كاملة، عشان كده زي المرة اللي فاتت عايز أرتب موسم البناء اللي فات، وأعتقد إنه يستحق ده تاني. المشاهدين الدائمين لقناة أغاني ياشا كوسياكا اللي بيتابعوا كل المشاريع وما بيفوتوش حاجة، الفيديو ده هيكون برضو ممتع ليهم، لأني هحكي إزاي إحنا هزرنا عن إن الأغنياء اتصدموا من المادة المبتكرة دي. الأغنياء فعلا اتصدموا وابتدوا ياخدوا إجراءات ضدنا. إحنا اللي بنبني بنفسنا وبنحب البناء الرخيص جدا، إحنا مبقناش في مود الهزار، وهتكلم عن ده بعدين. استخدام المادة دي بيسمح لنا نحل مشاكل كتير في البناء والزراعة بسرعة وسهولة. دايرة الناس دي لسه بتكبر أكتر وأكتر. لما عملنا الأسرة الزراعية الجديدة الدافئة والعالية، وفرنا تقريبا نص كمية المادة المبتكرة، وده خلاها مش بس رخيصة لكن رخيصة جدا. ساعدت صاحبي ديمتري لما قرر يشتغل بتربية النحل بالطريقة التقليدية. اتعبنا قوي واحنا بنعمل خلايا النحل زمان، لكن كل حاجة اتغيرت بعد ما استخدمنا المادة الفائقة دي. استخدمتها كمان في عمل ممر جديد في الحديقة. المرة دي كل الشكوك اللي كانت عند المشككين بخصوص عدم المتانة اتبددت تماما. التركيب السهل بقى أسهل كمان، ودلوقتي حتى مش محتاج تشيل أي حاجة. ديرن عمل نسخة جديدة من الجدران فائقة العزل الحراري علشان تستخدم في بناء البيوت الهيكلية، ودي اتطبقت في مشروع بيت ب$1000. المرة دي الجدران طلعت متساوية جدا من الأول، ومش محتاجة طبقات تشطيب مكلفة وصعبة علشان تتساوى، وتكلفتهم تقريبا ما زادتش. اتعمل شكل جديد للسرير الزراعي المرتفع والدافي، المرة دي دائري وبفضل صلابة التصميم الأسطواني. وفرنا خامات وبقى التركيب أسهل. وكمان من المادة المطورة دي اتعمل نوع جديد من الأسقف اللي بتعيش سنين طويلة في مشروعي الاقتصادي جدا، بيت ب$1000. هي مش بتولع وإن شاء الله هتعيش كتير. كل ده بيوضح إن باستخدام السوبر مادة دي ممكن نكمل ونتقدم حتى في الأوقات الصعبة اللي إحنا فيها دلوقتي. المكونات دي بتتباع في أي محل أدوات بناء، وممكن تجيبها بعربية أو حتى عربية يد صغيرة. دي فرصتنا كناس عندنا أراضي أو بنزرع في بيوتنا أو عايشين في القرى أو مناطق خاصة في المدن، ناس بقى اللي بيسموهم المليار الذهبي في كل حاجة. هنتكلم عن كل حاجة بالترتيب، وأهلا بيكم. موسم البناء الجديد بدأ بتبادل الخبرات. في نهاية فبراير أنا وصاحبي كوستانتين رحنا منطقة بسكوف عند صاحبنا دينيس علشان نشوف بيته عدى عليه الشتاء إزاي. الشتاء في المناطق دي كان مليان تلج، وحسينا إن دينيس كان شكله قلقان، وطبقة التلج اللي متراكمة كانت كبيرة جدا. طلع إن صاحبنا كان مشغول بسبب الاهتمام الكبير اللي حصل فجأة بقناة اليوتيوب اللي لسه عاملها قريب، واللي بيتكلم فيها عن بناء البيت الصغير ده اللي من غير هيكل، اللي معمول من مادة جديدة مبتكرة. مع كل الدعم الكبير كان في تعليقات كتير بتعبر عن قلق إن أول ريح قوية هتطير البيت، وإن السقف مش هيستحمل وزن التلج في المناطق المعتدلة. البيت كان ثابت مكانه وعدا عليه أكتر من إعصار. دينيس شاركنا بملاحظات مهمة. آخر أيام فبراير كانت بتقول إن مفيش تلج أكتر من اللي نزل السنة دي، وده معناه إن البيت كمان نجح في اختبار تحمل وزن التلج. وكمان فحصنا أول مبنى معمول من المادة دي، ومن هنا بدأت معرفة دينيس بالابتكارات في البناء. جدران البيت الجديد كلفت صاحبنا أقل بكتير من جدران البيت الأساسي اللي بالتقنية التقليدية. أنا كمان كنت متحمس جدا أعمل حاجة جديدة من المادة العجيبة دي، وقررت أعدل السقف اللي رخيص جدا وخفيف جدا وفي نفس الوقت دافي على طول. في مشروع البيت ب$1000، أول نسخة من السقف اتعملت بشكل متسرع جدا من ألواح الفوم المضغوط اللي لزقتها في بعض، وكل اللي عملته إني دهنتها بكذا طبقة من دهان خارجي علشان أحميها من أشعة الشمس فوق البنفسجية. يعني العيوب كانت بسيطة جدا. الطيور كانت بتبك على قمة السقف من وقت للتاني. اشتريت كل اللي محتاجه، وحتى في فبراير البارد بدأت الشغل في الجراج الورشة اللي فيه تدفئة. طبعا ده مش معناه إن سقف الفوم لازم يتغير كل 4 أو 5 سنين. أول نسخة منها سمحت لي أجمع معلومات تجريبية قيمة جدا، علشان كده المرة دي قررت أعمل سقف المفروض يعيش أكتر من 50 سنة حسب الخطة، وده بالظبط أقل مدة خدمة معلن عنها من الشركة المصنعة للفوم. لما كانت تجهيزات السقف الجديدة جاهزة، مراتي طلبت مني أعمل من نفس المادة الفائقة دي كمان كام سرير زرع عالي ودافي، وأول سرير زرع منهم في 3 مواسم
أثبت نفسه جدا بسبب الجوانب الدافية وجاب محصول كبير. كده غلط، لكن كده صح. أوقات بغلط وبحط اللاصق على الجهة الغلط. الجسم اتحرك بعد كسل الشتاء، فقررت أعمل السراير الجديدة بسرعة. استخدمت بدل الشبكة الصينية الرخيصة بتاعتنا البيلاروسية اللي أقوى بكتير. جوانب السراير عليها حمل تقيل، وعكس توقعات المشككين اللي قالوا إن النمل أو الفيران ممكن يعيشوا في الفوم، أحب أقول إني طول شغلي بالمادة دي ما لاحظتش ده. أنا شايف إن كل الهجوم ده سببه الجهل وقلة المعرفة عند بعض الناس اللي بتعلق. صاحبي بعت لي فيديو لبلوجر شكله بيكره الAPS من غير سبب واضح، وعمل حاجة شبه عينة اختبارية كده بشكل عشوائي من غير ما يستنى العينة تنشف. ضرب فيها بجهاز تقطيع البنزين بأقصى سرعة، ويفضل يصرخ إنه كشف حقيقة أو فك أسطورة. الراجل ده حتى ما كلفش نفسه يحط طبقة التشطيب الزخرفية اللي بتدي للمادة قوة إضافية عشان تقاوم الحاجات دي. الفيديو ده ما عملش أي صدى، لأن غيري أنا وكام صاحب ليا عدد قليل جدا من الناس شافوه. وقتها كنت متوقع إن الفيديو حد طلبه مخصوص، بس كنت محتار ومش عارف مين ورا الموضوع. في أول قطعة من السرير الجوانب مدفونة في الأرض تقريبا لنص ارتفاعها، وده اللي مخليها ثابتة كويس في الأسرة الجديدة. أنا استخدمت طريقة تقليدية أكتر مع أوتاد داعمة، وده خلاني أقدر أقلل استهلاك السوبر ماتيريال للنص بنفس كمية الخامات. أنا عملت مش سرير واحد، لأ، عملت سريرين. مع أول سرير ما اهتمتش خالص بالشكل الخارجي، رسمته ببساطة كأنه حجر طبيعي وغطيته بس بطبقة واحدة من الورنيش المطهر الملون على المحارة. شكله برضو مش بطال خالص، وده كان بعدين. اتكون عندي ستايل البحر المتوسط في الحاجات المعمارية الصغيرة اللي في الجنينة، علشان كده بحاول ألتزم بيه. ولو مش ناويين تجربوا قوة الأرض بقوة جامدة وكل اللي يهمكم هو المحصول والشكل مش مهم قوي، ممكن ما تعملوش تشطيب خالص. بصراحة شغل التشطيبات بيهدي الأعصاب جدا، خاصة في الأيام المتوترة دي. بالنسبة للخامات اللي استخدمتها في عمل الأعمدة والعناصر التانية لتثبيت الجوانب، استخدمت خامات عادية بتتباع في أي محل أدوات بناء. إزاي تصنع الخامات القياسية للجوانب؟ هوريك الخامات القياسية لتثبيت الجوانب، وكمان إزاي تصنع الأعمدة القياسية والعناصر التانية للتثبيت. هشرح لك إزاي تعمل الأعمدة القياسية وعناصر التثبيت، وهوريك الخامات القياسية للجوانب. إزاي تصنع الأعمدة والعناصر لتثبيت الجوانب؟ الأحواض الجديدة ساهمت من أول يوم في زيادة المحصول. لو غطيتها بالعشب المقصوص هتحتاج ترويها نادر جدا، لأن الغطاء بيمنع تبخر المياه. مادة البوليسترين العازلة للمياه تماما، عشان كده مفيش فقدان للمية من الجوانب. وكمان قص الحشائش حوالين الأحواض بماكينة التريمر على سرعة مناسبة مش بيعمل أي مشاكل. أنا عندي ماكينة بطارية قوية، لو زودت السرعة زيادة الشظايا بتطير من الجوانب الخشب يا جماعة. أنا شايف إن في مجموعة أدوات كهربائية أساسية لازم تكون مش بس عند الناس اللي بتحب الشغل اليدوي، لكن عند كل الناس من غير استثناء. مثلا علشان تسهل حل مشاكل البيت اللي بتحصل دايما. أنا متأكد إن كل واحد فيكم هيحتاج مفك كهربائي في البيت. في آخر مايو زرت صاحبي كوستانتين. كمية العدد اللي عنده دلوقتي تخلي الواحد يغبطه.
من 2 هو بنى جدران الملحق للبيت الريفي القديم من مادة خارقة، والملحق طلع أكبر من البيت نفسه. كونستانتين كمان بلوجر، علشان كده عمل فيديو عن بناء الجدران دي ونزله على قناته على يوتيوب، وسمى الفيديو جدران الدور الأول من الفوم بلا إطار. في الفيديو سمى نفسه رائد، وأنا وقتها في بالي حسبتها، لأن الرواد الحقيقيين في الموضوع ده هم اليابانيين. الفيديو عمل ضجة كبيرة على الإنترنت. كونستانتين ما كنش متوقع إن بناء الحيطة هيكون سهل كده وياخد وقت قليل قوي. ما كانش عنده احتياطي ذهب علشان يكمل البناء بسرعة، وساعتها الموضوع بقى مشروع طويل الأجل، والمشاريع الطويلة دي هي العدو الأول لأي حد بيبني بنفسه. خطة كونستانتين كانت كبيرة جدا، كان ناوي يفك سقف البيت القديم ويبني حيطان الدور الثاني من مواد بناء قوية جدا، وكمان فوق البيت القديم وفوق الملحق. طول الوقت كان صاحبه بيجمع مواد البناء وبيوفر فلوس علشان يكمل البناء بعدين. تحت الفيديو جنب التعليقات الطيبة والدعم زادت كمان التعليقات السلبية. كانوا بيكتبوا إن الحيطان دي أول ريح جامدة هتوقعها، وإنك مش محتاج أبواب أصلا ممكن تعدي من خلالها، وحاجات تانية زي كده. صاحبي بدأ يتردد جامد، لأنه ما كانش عنده الثقة الداخلية اللي مبنية على إحساس فطري بقوة المواد اللي أنا دايما بتبعها. حاولت ألاقي حل من غير ما نتراجع، زي نعزز الحيطة بهيكل عادي ونحافظ على الابتكار. كان خايف لو ما عملش كده هيقولوا عليه كذاب، ومن هنا اتولدت تقنية الكورسيه لتقوية حيطان الدور الأول. وبفضل تقنية الكورسيه دي احنا دلوقتي بنكسب. دي ألواح جوه وبره ملزوقة على الفوم ومثبتة في الحيطة بمسامير. الكورسيه يعتبر نوع من الهيكل، لكن الحيطان دي فعلا ما فيهاش جسور باردة. صاحبي هيبني الدور الثاني بنظام الهيكل، وهيستبدل الصوف المعدني التقليدي بنفس الفوم EPPS كعازل. كونستانتين بدأ يتحول من واحد بيبني لنفسه لمقاول على شغله. صاحبي بقى يخصص وقت أكتر لتنظيم الشغل بشكل عام والتخطيط والتصميم. في بداية الصيف صاحبي ديمتري قرر يشتغل في تربية النحل، بس مش بالطريقة التقليدية مع خلايا النحل العادية، لا، بالطريقة الباردة اللي جذورها راجعة لأعماق التاريخ. ديمتري بيحب الحاجات الصحية والنظيفة وصديقة البيئة. عرضت أساعد صاحبي. من وجهة نظره النحل الصح لازم يعيش في خلايا شبه الجذوع الصح، وساعتها بس هيطلعوا عسل مفيد. حتى لو استخدمنا أدوات حديثة فيها موتور لصناعة الخلية الكلاسيكية. احنا تعبنا جدا، وحتى الكلب تعب من كتر ما كان بيتفرج علينا واحنا شغالين. ديمتري دايما عندي في المخزن عبوة من بينوبلكس كومفورت. قررت أحاول أبسط كل حاجة، واستخدمت مادة بناء خارقة علشان أصنع خلايا النحل بالطريقة الحديثة والتكنولوجية. علشان أحني بينوبلكس زي العادة بلزق عليه مؤقت شبكة فايبر جلاس قوية، ولأني لازم أحني الألواح على نصف قطر صغير عملت أداة بسيطة وسميتها بينوبلكس أتشيت. كل حاجة نجحت تاني. على مكان الوصلة ركبت حتة زيادة من شبكة الفايبر جلاس علشان أحقق شكل أسطواني مثالي. بركب سدادات دائرية مؤقتة من الناحيتين. شبكة الفايبر جلاس قامت بدورها، ممكن أشيلها وأستخدمها في تني الورقة الجاية. وبعد كده كل حاجة زي العادة بيتحط ويتساوى طبقات التقوية.
صاحبي ديمتري بيحب كل حاجة خشب، عشان كده أنا بزخرف خلايا النحل بأرخص لاصق بلاط. المرة دي مش على شكل حجر طبيعي على الطراز المتوسطي، لكن على شكل خشب بالطراز التقليدي. قررت وضع طبقات التقوية، وكمان غطيت الأسطح الداخلية من جوه بطبق الطين نقي. في الشرق من زمان بيستخدموا خلايا نحل من الطين، وده معناه إن النحل بيحب المادة دي زي الخشب بالظبط، والشرق موضوعه حساس. تقريبا كل باقي أجزاء الخلية كمان بعملها من المادة الفخمة دي، ديماتورزوك. ما قدرتش أقاوم وضفت شوية صغيرة من الطابع المتوسطي حتى في قاعدة الخلية. على عكس الخلية الخشبية، الخلية بتاعتي طلعت أخف بكتير وفي نفس الوقت قوية، والأهم من كده إنها دافية. رغم إن سمك الفوم 3 سنتيمتر بس، عزله الحراري زي الخشب الجاف سمك 17 سنتيمتر. أقدر أتخيل حجم خلايا الخشب لو جدرانها كانت بالسمك ده وبنفس الحجم الداخلي. عشان نقولها غالباً كنا هنحتاج نستعين برفعة لمادة خارقة. النحل هيلاقيها دافية في الشتاء وباردة في الصيف. صاحبي ديمتري مبسوط جداً ووعد إنه هيجرب كل حاجة كويس. في نص الصيف قررت أعمل ممر جديد في الحديقة. ممرات الحديقة عمرها ما بتكون كتير، وطبعاً عشان أعمله زي ما عملت الممر اللي فات هستخدم مادة بناء خارقة. كل حاجة زي العادة، طبقة التسليح من ناحية واحدة وبستنى لحد ما تمسك. تسليح الناحية التانية. بناء بيتنا الرئيسي بيتم باستخدام تقنيات بناء كلاسيكية أكتر، يمكن عشان كده لسه مخلصش للآخر بسبب تكلفته العالية وصعوبته ونقص الفلوس المستمر. من وقت ما بدأنا فيه عدى تقريبا 20 سنة، ولسه في حاجات كتير ناقصة، وفي حاجات كمان محتاجة تتعمل من جديد. ظهرت البلاط المستعمل اللي مقدروش يرموا منه حاجة. الممر اللي عملناه في الجنينة قبل كده اتعرض للنقد عشان شكله مش متين، مع إنه شغال كويس جدا. إيه رأيك في كده يا إيلون ماسك؟ بدعم الأطراف بشرائط ضيقة من شبكة الفايبر جلاس، وفجأة الألواح بتاعة الطريق بقت جاهزة. دلوقتي ممكن تحطها بين الزراعات، وأنا جربتها هناك على طول. ممكن كمان تعمل بلكونة في الجنينة جنب المنشآت اللي معمولة من السوبر ماتيريال. ولو عايز اعمل مكان للاستمتاع بالشمس زي الأغنياء الكبار، وكل ده بتكلفة بسيطة جدا. الممر المبتكر كان محتاج تركيب مبتكر وسهل جدا، ويبدو إني لقيت الحل. دلوقتي مش محتاج حتى تشيل النجيلة. وبقى عندنا ممر كأنه في الهواء. جوه الحواف المعدنية بيتحط ويتضغط التراب، وهو اللي هيشيل كل الحمل. مادة الباينوبلكس بقالها كتير بتستخدم في بناء الطرق والممرات والساحات والعزل حوالين البيوت، وبتقلل تجمد التربة بشكل كبير، وبتمنع مرور المية، وبتلغي تأثير انتفاخ التربة بسبب الصقيع. عشان كده كل حاجة لازم تكون ثابتة. جز العشب حوالين الممر الجديد بالتريمر متعة فعلا. الممر ده بيودي للمكان اللي نفسي أبني فيه حمام سباحة كامل الحجم من السوبر ماتيريال. بعد كده قدرت أزور سانت بطرسبرغ، وقريب من هناك كان فيه بناء بيت هيكلي بنظام عزل مبتكر ومركب، واللي هو أدفى نظام عزل في العالم. غير إنهم عزلوا الحيطان ب15 سنتي من الصوف المعدني، كمان عزلوها ب5 سنتي من الفوم بنوبلكس كومفورت، وكمان من جوا. والمسافة بتطلع ممتازة. هنا واحد، وبعد 60 سنتي بيجي اللي بعده،
وهكذا. اتعلمت حاجات جديدة كتير، وكمان شاركت بنفسي في تطوير التكنولوجيا المتقدمة دي. اتحط 3 طبقات فوم عازل على الأرض. هنا قصينا، والجزء ده كمان قصيناه، وبنحط الطبقة التانية فوم عازل. الأساس يقدر يشيل حتى الطبقات الخرسانية التقيلة جدا، ونفس الكلام بيتعمل على السقف المائل. زي ما احنا شايفين ده مشروع مثير للاهتمام. وفهمنا على طول جايين منين الناس بتوع شركات المقاولات دي. بالمقارنة بينا احنا اللي بنبني بنفسنا، دول فعلا أباطرة. أنا عارف النوعية دي كويس، أي حد ما طلبش منهم وبنى حاجة بنفسه حتى لو كانت بسيطة زي حمام أو دوش في الشارع بيجننهم. في كلامهم لما قالوا لازم نقطع إيدينا كان واضح إن نيتهم أخطر من كده بكتير. نصحت صاحبي كوستانتين بسرعة يركب جهاز إنذار حريق. لما الأوليغاركية يغضبوا لازم تاخد بالك. بدأت أفكر في أمني الشخصي، وكنت بدور على حلول، وجربت شوية تجارب. الاستعانة بشركة أمن خاصة مش مريحة ومش بطريقتنا، مش زي الناس الشغالين المسيحيين. أهلا، فين أوراقك؟ لمين يا جماعة؟ بعد ما الخوف راح، حسينا أنا وكونستانتين إننا في أأمن وأهدى بلد في العالم. بلدنا بيلاروسيا، والتسعينات عندنا خلصت في التسعينات، عشان كده مهما حاولت مش هتقدر علينا. بعد كده قررت أطور صناعة الحيطان والسوبر ماتيريال لبيوت الهياكل، وكنت استخدمت حاجات شبه دي قبل كده في مشروع بيت ب$1000. بفضل سمك طبقات التسليح اللي مش بتزيد عن كام ملي، هي بتطلع على طول ناعمة كفاية علشان تحط عليها طبقات التشطيب زي الديكور اللي بيشبه الحجر الطبيعي أو الطوب، لكن مش ناعمة كفاية علشان ورق الحائط أو الدهان. أنا من زمان شايف إن الجاذبية على كوكبنا دي قوة كبيرة جدا وممكن تساعدنا جامد في البناء، بس لسه معرفناش إزاي نتحكم في اتجاهها. بس على عكس الحيطان من الطوب أو الخرسانة، حيطان السوبر ماتيريال أو المشاكل تقدر تحطها مؤقت في المكان اللي عايزه، حتى أفقي. ركبت حوالين الحواف حواجز مؤقتة، وصبيت أرضية سائلة بتتساوى لوحدها. يا جماعة، أنا ما عنديش مهارات في المحارة أو الدهان حتى على الأقل، بس السطح بيطلع ناعم جدا من أول مرة سواء بالعين أو باللمس. وكمان الحيطة الخفيفة دي بقت دلوقتي قوية زي الأرضية. برفع بحط البرايمر، بدهن أول طبقة، بدهن الطبقة التانية وبتأكد إن السطح جاهز على طول للدهان، وده أعلى مستوى في التشطيب. السقف في بيتنا الرئيسي مهما حاولت ما طلعش متساوي قوي، وطرف الحيطة شكله جامد. جات الخريف، عندي شوية حلقات طولها 1.5 متر، كنت عاملهم من نفس المادة الفظيعة دي. الحلقات دي كنت عاملها الأول نسخة من البيارة المعزولة كويس لتنقية المياه بيولوجيا، بس بعدين فكرت في نسخة تانية متطورة أكتر. بقاله 2 سنين بيتجرب مع الزمن، ولسه شغال لحد دلوقتي كحوض سباحة معزول، حمام سباحة صغير. علشان كده بدل ما الحاجة دي تروح هدر، قررت أعمل سرير زراعي عالي ودافي على شكل دايرة، واللي يمكن حتى الأغنياء يحسدوني عليه. هنا مفيش حاجة محتاجة شرح أصلاً. هرجع لمشروع صديقي كوستانتين اللي الأغنياء ما حبهوش. الموضوع إن مادة البينوبلكس كومفورت اللي هو عمل منها جدران الدور الأول بتقدر تشيل حمل رأسي لحد 18 طن لكل متر مربع. استخدموا بينوبلكس 100 ملم للجدران. لما نقست السمك على الجدران طلعت لي مساحة أكتر من 2 متر مربع من غير حساب الحوائط الداخلية. الجدران المصنوعة من البينوبلكس
بس تتحمل حمولة موزعة على الأقل 3.36 طن، وده مش هزار خالص. الدور الثاني اللي معمول بتقنية الهيكل الخشبي هيكون وزنه أخف بكتير حتى مع حمل ثلج شديد، ولو حسبنا كمان التعزيز اللي بتضيفه طبقات التسليح أكيد الموضوع هيكون أقوى وأكتر متانة. عشان كده أظن صاحبي تعب نفسه على الفاضي بالكرسيه وتعاقب، وكمان مش من الأغنياء. في كل الاستنتاجات اللي قلتها عن المتانة ممكن أكون غلطان، لأني بعتمد على إحساسي مش على شهادة في مقاومة المواد. فلو عندك نصيحة مفيدة أو نقد بناء يا ريت تقول، هكون مبسوط جدا. عشان كده اعتمدوا في المقام الأول على المنطق السليم. في العناصر المعمارية الصغيرة المادة دي أثبتت نفسها كويس جدا في المباني الكبيرة زي بيوت الأصدقاء. أنا شايف إنه محتاج أبحاث إضافية، عشان كده أي حد هيبدأ في تجارب بناء زي دي لازم يكون فاهم إن الموضوع ممكن يكون فيه مخاطرة معينة، وده فاهمينه كويس كل من دينيس وكونستانتين. صاحبي كونستانتين بيحب الابتكارات جدا، وعشان كده كنا موجودين مع بعض وبدأنا نحدد إيقاع حلول الأسطح الجديدة. ها هو صاحبي كونستانتين ساعدني. شكرا يا صاحبي. العفو. ولما صاحبي سافر مراتي وابني الصغير ساعدوني. شغل كده كأنه تمرين عائلي بسيط. لما تبني بنفسك هتوفر فلوس، لكن لو اشتغلت مع شركة مقاولات سيئة ممكن تخسر كل حاجة، لأن في أماكن كتير في دول الاتحاد السوفيتي السابق سوق البناء لسه زي الغرب المتوحش. حتى لو معاك فلوس البناء كلها ده مش معناه إن الشركة هتسلمك اللي اتفقت عليه فعلا. لو دخلت مجال البناء من غير معرفة الناس فرصتك تلاقي مقاولين شرفاء ممكن متعديش 10%. زي ما بيقولوا قيس 7 مرات قبل ما تقطع. في الفيديوهات عن رجال الأعمال اللي مش كويسين مفيش أي حاجة عن إزاي صاحبي كمل البناء، وإزاي عمل الدور التاني وكمان نص دور تالت، وإزاي بنى سقف قوي فوق كل ده. من تجربتنا لما تدخل حد معاك في الشغل الموضوع بيبقى أصعب وأغلى من لما تعمله لوحدك. وأخيرا جه دور الشرفة في بيتنا. طلبنا شبابيك بلاستيك كانت وقتها غالية جدا. شركة موثوقة في جمل عندهم بروفايل من إنتاجهم الخاص، وبيعملوا الشبابيك من التسعينات، وكمان بيعرفوا يعملوها من أنواع خشب ثمينة. في يونيو حسبوا لنا كل حاجة بشكل جميل وخدوا الفلوس، لكن خلاص قرب رأس السنة ولا عندنا شبابيك ولا فلوس. مرة يقولوا مفيش إكسسوارات، ومرة مفيش إزاز، ومرة حاجة تانية. اشتكي زي ما انت عايز، احنا مش عارفين حاجة. في 7 شهور كنت زماني غطيت الشرفة بالإزاز 5 مرات بنفسي، ودي مجرد شرفة بس. ازاي هبني بيت كامل مع ناس زي دول وكل مقاول بيماطل كل شوية؟ بشكل عام التركيبة دي مثيرة للاهتمام. ولما رحت سانت بطرسبرغ تاني في ديسمبر في جائزة أفضل مدون اصنعها بنفسك لسنة 2024 وخدت دعم من رجالة جامدين، وصلني خبر إن كل المدونين البيلاروسيين هيتوقف تحقيق الداخل على قنواتهم. ما كناش متوقعين كده من يوتيوب. تكنولوجيا البناء الرخيصة جدا بدأت من عندنا إحنا. وهنا بنفكر كمان إن رجال الأعمال الكبار ممكن يكونوا ورا الموضوع، عندهم علاقات في أوجو هوكي، وبيفتكروا بسذاجة إن قلة الفلوس هتوقفنا. لو هم فاكرين كده يبقوا غلطانين. قلة الفلوس هي السبب في الابتكار الجديد في البناء. أكيد بيزعل إن في حرب شغالة ضد الابتكارات الرخيصة. عشان كده كل الفيديوهات هرفعها كمان على فيكي فيديو، وسيبت لكم لينك الجروب على فيكي تحت الفيديو. اشتركوا هنا وهناك كمان، لازم نكون مع بعض. دلوقتي تقدروا تدعموا قناة أغاني ياشا كوشيكا ماديا بس من خلال خدمة بوستي، وبنزل هناك كمان الفيديوهات الجديدة، وكمان متاحة مجانا تماما. الموضوع مش هيعطلنا، الرابط موجود تحت الفيديو برضو. على فكرة في جوائز التصويت الشعبي في بداية أغاني ياشا كوشيكا احنا اتقدمنا على الكل. في الأول أغاني ياشا كوشيكا اتقدمت، بعدين كيرل كراسن، وبعدين الأمور بدأت تهدى شوية. البنات هنا شاطرين، بيتحركوا بحماس وهدوء لقدام لحد ما يوصلوا. وبعدين كل حاجة اتغيرت شوية، يعني الشباب سبقونا. أنا مش زعلان. شكر كبير لكل اللي صوتوا للابتكارات.
الشركة الخاصة لعبت معانا شوية، أما التراستات الحكومية البيلاروسية مش سايبينها كده. الشغل اشتغل حوالينا، آلاف الأطنان من الرمل بتتنقل والسد الكبير بيتبني. قريب جدا هنكون محصنين ضد فيضانات الربيع اللي كانت قوية جدا في السنين اللي فاتت. وفي الربيع لما ننزل الأب ونجيب المخللات والمربى مش هنحتاج جزم الصيادين، هننزل بشباشب عادي. بالنسبة للطرق، عملوا تحسينات حوالين المنطقة وكثير من الطرق اتسفلتت من جديد. عشان كده يلا يا جماعة اعملوا لايك كبير واشتركوا في قناة أغاني يا شيك كوسياك، وفي جروب VK وديزن، كل الروابط تحت الفيديو، واضغطوا كمان على الجرس وساعتها أكيد هبلغكم بكل جديد. أيوة، هيعم السلام عالميا. شكرا.